السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحلى سلام على أحلى مشاهدين، معاكم أم مؤمن حبايب قلبي ومتابعينا الغاليين، معاكم ام دودي. النهاردة يا حبايبي عملنا لكم القرص الطرية بحشوتين مختلفتين، واحدة بحشوة العجوة واحده بحشوه الجبنه، وزي ما انتوا شايفين يا حبايبي كده اهي جميله وطريه وحلوه قوي، هتنفع في الفطار وفي العشاء وفي السحور، وان شاء الله تعجبكم باذن الله. هنا كانت لسه سخنة مطلعينها من الفرن. بصوا يا حبايبي ما شاء الله. طرية جدا. احنا هنا مش مطخنينها قوي عشان احنا حاطين فيها حشوة، انما انت لو هتحطيها من غير حشوة ممكن تخليها اعلى من كده شوية. واهم حاجة انك بعد ما تسويها تغطيها كويس عشان ما تنشفش منك. وطعمها يا حبايبي بقى مع كوبايه شاي بلبن كده في سحور رمضان ان شاء الله برضو هتنفعكم. بصوا يا حبايبي، دول كيلو دقيق، بصوا عملوا ما شاء الله قد ايه. كمية لو ما انت شاء هتروحي الله. تشتريها مثلا من السوق هتكلفك قد ايه؟ هتكلفك كتير، غير انك طبعا مش ضامنه الحاجه اللي مستخدمينها، السمنه ولا الدقيق شكله ايه، ولا العجوه ولا الجبنه، فحاجه يعني مضمونه وجميله لاولادنا، بنقدم لهم حاجه مفيده. يلا حبايبي كده نشوف المقادير معاكم، يلا بينا. حبايبي المقادير اللي قدامنا دي لكيلو دقيق، لكيلو دقيق ده كده. هنا معانا كيلو دقيق طبعا نخلينه. معانا هنا حبايبي كوبايه سمنه دافيه ونص كوبايه زيت، ومعانا هنا 4 معالق سكر زي ما انتوا شايفين، ومعانا كوبايه لبن دافيه برضو، وهنا كوبايه زبادي ممكن بدل الزبادي كوبايه لبن رايب، وعندنا رشه ملح ومعلقه الا ربع بيكنج باودر، ومعانا معلقه كبيره خميره يعني في حدود 10 جرام، ونص كوبايه لبن هندوب لبن دافي برضو، هندوب فيه معلقه الخميره معاها معلقه سكر مع معلقه سكر من الاربع معالق اللي موجودين هناك دول، هناخد منهم معلقه. هنسيبهم نقلبهم كده حبايبي عشان ننشط الخميره مع السكر مع اللبن، ونسيبهم شويه يخمروا على جنب. اهي دلوقتي هناخد معلقه السكر ونحطها على اللبن والخميره ونسيبهم على جنب لغايه ما يخمروا، ونغطيهم كده عشان ايه يخمروا. زي ما انتوا شايفين كده حبايبي احنا بنقلب اهو. هنسيبها بقى نغطيها ونسيبها على جنب تخمر لها شويه كده، حبه محترمين كده يعني. ايوه عشان تنشط. هنا بقى حبايبي هنجيب بقى ايه المقادير الجافه معانا. كيلو الدقيق اهو. طبعا الدقيق يا حبايبي يبقى الافضل يتنخل 3 مرات. وحبايبي في برضو متابعتنا قالت ايه نوع الدقيق الكويس اللي هو استخراج 73 او 72 مكتوب عليه كده، ده حلو قوي في المخبوزات، ده جميل. وبيبقى فيه دقيق مخصوص يقولك للمخبوزات، للكيكات، دلوقتي منزلين لكل نوع. بس بيبقى يعني ممكن يبقى سعره عالي شويه الحاجات السبيشال لكل حاجه دي، انما الاستخراج 72 او 73 بيبقى كويس جدا يا حبايبي. احنا كده حبايبي نزلنا ذره الملح و3 معالق سكر ومعلقه الا ربع بيكنج باودر. هنقلبهم مع بعض كده لغايه ما يختلطوا تمام. هننزل نكون محضرين كوبايه السمنه، بتبقى دافيه برضو حبايبي، يعني مش بتبقى سخنه، لا بتبقى دافيه شويه. اي حاجه فيها خميره السوائل بتبقى دافيه الى حد ما عشان تنشط الخميره معانا. هننزل اهي بكوبايه السمنه. الحته اللي تحت دي ساعت مسكت هنبدا بقى حبايبي ايه نقلبهم في بعض لغايه ما يبقى عاملين معانا زي الرمله المبلوله زي ما احنا متعودين، تبقى ايه مفتته كده وجميله. وكل ذره من ذرات الدقيق تشرب من السمنه. الحركه دي ضروري جدا يا جماعه عشان الدقيق يشرب من السمنه اهي زي ما حضراتكم شايفين كده. وهنبدا بقى بايدينا كده نبسها زي ما كنا متعودين كده، كاننا زي نظام الكحك كده في البس. لسه في برضو جزء ابيض اهو، لا لسه نكمله لغايه ما كله يشرب بالسمنه. نجيبي من تحت لفوق كده علشان يبقى كله متشرب بالسمنه. وايدك بقى والبسه الحلوه دي هي دي اللي بتخلي الدقيق يتخلل فيه السمنه كده ويتشرب كويس قوي. كيلو دقيق يا حبايبي عمل كميه ما شاء الله محترمه برضو، يعني احسن من بره، والطعم جميل جميل جميل. حاجه البيت لا يعلى عليها. نظافه وريحه والواحد ضامن كل حاجه فيها. تمام.
هنا حبايبي احنا متعودين ان احنا بنشيل مع بعض ايه وش اللبن. هنا اخدنا 3 معالق حلوين كبار كده من القشطه، برضو نفركها برضو في الدقيق ونخليه يتشرب منها كويس قوي كده. احنا قلنا ان القشطه دي ليها استخدامات كتير، واحنا بدأنا مع حضراتكم اهو بنبين لكم استخدامات القشطه اللي احنا بنجمعها من اللبن. وهننزل دلوقتي يا حبايبي اهي من الخميره. خمرت وبقت حلوه اهي. دي لا طبعا نص كوبايه لبن معاها خميره معاها معلقه سكر. وهنقلب كده حبايبي. احنا متعودين برضو في كل خطواتنا كل واحده بتاخد يعني حقها في التقليب. كل حاجه بننزلها بنحاول نخلي كل حاجه بتتشرب منها. نفضل نعجن كده حبايبي. وطبعا محضرين معانا كوبايه اللبن ده دافي برضو. برضو نديله برضو حقه الاول. كل واحد ياخد حقه. هما في الاخر هيدونا حقنا بقى، احنا اللي هي القرص الحلوه بقى. هنا كوبايه زبادي، يعني في معادل علبتين زبادي، يعني من اللي هي الزبادي البلدي دي. الزبادي بتدي طراوه جميله في العجين. او لبن رايب، يعني لو عندك كمان لبن رايب بيبقى جميل قوي. بس انا كان عندي زبادي وما عنديش لبن رايب، فدي او دي يعني تقوم بالواجب يعني. هنا حبايبي اهو بنلم المقادير مع بعض زي ما انتم شايفين. بناخد وندخل في بعضيه. ناخد وندي. ناخد وندي في الزبادي كده. بالحلاوه. اهي حبيبي بتلم معانا. شايفين حضراتكم بتلم ازاي؟ احنا لسه لغايه دلوقتي ما نزلناش الزيت. اما نحس انها لمت معانا كده هننزل بقى كوبايه الزيت بتاعتنا الحلوه برضو حبه. نص كوبايه الزيت. انا قلت كوبايه، نص كوبايه الزيت. اتلخبطتي، ما هو الواحد متلخبط. الزيت طبعا بيساعد بقى طبعا ان العجينه تطرى كمان معانا. وتعجنيها صح وتتجانس كل المكونات مع بعضها زي ما عملنا البيتزا كده. فاكره البيتزا اخر حاجه بحطها الزيت. صحيح. لو على رخامه كمان بقى واديله. هننزل دلوقتي على الرخامه وندي. ما انا على الرخامه تديني النتيجه كويسه. ما احنا قسمنا نص كوبايه حبايبي على مرتين، لان احنا قلنا الزيت حبه كده علشان ايه تعرفي تدخلي كل الزيت في العجين. يشرب حبه تروح منزله الباقي نص كوبايه الزيت. طبعا احنا حطينا كوبايه السمنه وحطينا 3 معالق كبار حلوين كده قشطه تبقى ايه بقى، وعلبتين زبادي. كوبايه واللبن طبعا اللبن الدافي مع الخميره مع السكر. كل ده حبايبي بيساعد في الاخر ان العجينه تبقى حلوه ان شاء الله وطريه وتطلع ناجحه وتطلع لنا احلى قرص طريه باذن الله ان شاء الله. بصوا حبايبي احنا كده بنحاول نجمعها كلها في بعضها، وهننزل بعد كده على الرخامه. بصوا ثابت خلاص كده ثابت البوله ازاي. والله يا جماعه القرص دي حلوه جدا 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 جدا. ان شاء الله تنفذوها واولادكم واحبابكم يحبوها باذن الله تعالى ان شاء الله. الواحد يروح يشتري قرص من الفرن 3 جنيه الواحده قد كده ب 3 جنيه ولا طعم. والدبانه استغفر الله العظيم مش عايزين نتكلم في المواضيع دي، بس يعني اضمن. بصي جمال العجينه عامله ازاي، وحاجه نضيفه في البيت كده. تعمليها لاولادك بالليل كده قبل ما يتعشوا، لزوجك تحطي له طبق كده. طبعا هيعمل ايه؟ هياكلوا. هيعمل ايه؟ هياكلوا. بص حبايبي داخله عليه بقرصتين 3 كده. ده لما انت تخشي عليه فاضيه، لا خشي على جوزك بقرصتين 3 كده يتبسط منك. بص حبايبي ملمسها عامل ازاي، جميله جميله جميله. هنحطها هنا في البوله. انا هعمل بقى ايه العاده بتاعتنا اللي احنا متعودين عليها. عملت لها خرم في النص كده علشان لما تخمر تبان. بص حبايبي هنا دي الحشوه اللي هنحشي بيها. احنا جبنه اسطنبولي. ده تمر مفصصينه ومسيحه سمنه على النار، وهقعد ادعك بقى العجوه بالسمنه دي كويس جدا. انت بقى عايزه تحطي شويه سمسم معاها حطي. عايزه في ناس بتحب مثلا تحط معلقه قرفه كمان. يعني الحاجه اللي انت بتحبيها اعمليها. انا عن نفسي بحبها كده، بحبها العجوه كده بالسمنه تدعك بالسمسم تبقى جميله برضه. وبالسمسم، بس ما كانش السمسم عندي كتير يعني كنت
واخده حبه دول من ام دودي، فيا دوبك هخليهم بس اعلم القرصه المعموله ام عجوه بالسمسم، مم. وموجوده علمتها بحبه البركه. زي ما انتوا كده شايفين هنا اهو بنعجن العجوه كويس قوي لغايه ما تخافيش، يعني لو لقيتي السمنه بره هي كل شويه هتشرب، بس اهم حاجه تقعدي تعجني فيها كده برضو. طبعا الحشوه دي انت عاملاها على ايدك بقى، لا فيها بقى طينه ولا فيها القرمشه بتاعت العجوه اللي بتتباع جاهزه دي. انا ما بحبش العجوه اللي بتتباع جاهزه مطحونه دي، انا احب اجيب التمر بحاله كده وافصصه واعمله بالطريقه دي. بصوا يا حبايبي احنا عاملين كور محترمه كده اهي. دي صينيه ماما صفاء، دي صينيه صوفي منوره والله، اي حاجه من ناحيه ماما صفاء بتنور في الشاشه. احنا هنا كده اهو عاملين الكور دي على اساس ان انا هعمل على قدها برضو اقراص. احنا الاحجام ما بتبقاش كبيره قوي، على اساس ان القرصه كده تتاكل بتبقى حلوه. انت عايزه تعمليها ساده وتكبريها وتخنيها شويه وتاكلي بيها يعني حشوه او كده براحتك، كل واحده على حسب ايه ما بتحب. احنا هنا كده خلاص كورنا كل العجوه زي ما انتوا شايفين، عندنا السمسم وعندنا حبه البركه. وهنا حبايبي بعد ما خلصنا العجوه زي ما حضراتكم شايفين هنعمل معانا الدهان بتاع الوش، عباره عن معلقتين مثلا او 3 معالق لبن، معاهم بيضه ومعاهم باكيت نسكافيه. زي ما حضراتكم شايفين هنقلبه كويس قوي قوي مع بعض كده ونسيبه على جنب لغايه ما نعمل الحشوات بتاعه الاقراص بتاعتنا. وبعد ما بتخمر ان شاء الله بندهنها بالخليط اللي قدام حضراتكم ده. ودي يا حبايبي تعملوها في الاول برضو لان النسكافيه بياخد وقت لغايه ما بيدوب كده، فهو يدوب براحته. بصوا العجينه هنا خمرت اهي ان شاء الله بنفس خمرها كده حبايبي. بناخد قطعه قطعه يعني ما بتبططيهاش، لما تبقى خمرانه معاكي وتفرديها بتمشي معاكي كويس قوي بمنتهى السهوله. اهي هنحط بقى هنا العجوه وهنقفل عليها كده حبايبي ونلفها كده دايره زي البقجه كده، وبعدين نروح عاملينها دايره دايره. وعلى الرخامه كمان تساعدك بقى عشان تطلع معاكي الدايره مظبوطه. عندنا صينيه حبايبي فردين عليها ورق زبده زي ما حضراتكم هتشوفوا معانا دلوقتي اهو. هنسيبها شويه كده لغايه ما تخمر ونشوف ايه هنكمل بقى بقيه الحشوات ان كانت بالعجوه او بالجبنه. هنبدا برضو نعمل واحده تانية معاكم عشان تشوفوها معانا. هنا اهو طبعا دي زياده، الحاجات الزياده دي انا يعني عشان ما تبقاش عجين كلها، احنا عايزين الحشوه تبقى باينه. برضو بنلفها كده على الرخامه عشان تطلع معاكي الدايره مظبوطه، ونبدا نرصهم بس نسيب مسافه ما بين كل واحده وواحده عشان احنا لسه هنبطط. مع التبطيطه دي هتاخد الفرق ده. وكده كده الخميره برضو بتخمر بتكبر العجين. حلوه اهي كده. وبرضو احنا نفس بنحبها حجم كده حبايبي. انت حبيتي تكبري الحجم كبري، عايزه تعملي شكل تاني غير الدواير ممكن مثلا اللي هو زي القطايف كده برضو بيعملوها برضو بتبقى شكلها حلو. احنا هنا بنبططها كده زي ما انتوا شايفين. بتبططيها كده حبايبي اهو زي ما حضراتكم شايفين. تمام اهي هنعمل كله كده نفس الشكل عشان تبقى شبه القرص كده زي اللي احنا بنشوفها بره جاهزه. وفي حشوات تانية برضو حبيبي، ممكن تحشيها سكر بالقرفة، ممكن تسيبيها ساده، ممكن تحشيها ملبن لو حابه. في ناس بتحب والله هي العجوه احلى حاجه لاولادنا يعني سبحان الله. العجوه مفيده للصحه وللانيميا والحاجات دي كلها، والرسول عليه الصلاه والسلام وصانا بيها. فيعني لو هم مش هياكلوا مثلا 7 تمرات او 3 تمرات في اليوم الصبح مثلا، احنا ممكن ندخلها في الوجبات في الفطار او في العشاء. الحاجات دي كلها يعني التمر بالذات سبحان الله يعني قيمه غذائيه عاليه جدا. وبعدين بسم الله الرحمن الرحيم، يعني هو كمان بيقولك من اكل برضو تمر ده باعد بينه وبين الشيطان. طبعا. احنا بنديهم حاجات مفيده وفي نفس الوقت حاجات برضو مفيده جسمانيا ومفيده نفسيا وصحيا وكل حاجه. وفي البيت كمان حاجه مضمونه في البيت معموله. انت العجوه عاملاها على ايدك اهي، ومفصصه البلح بايدك، ومش بقى اللي بيبقى في ساعات الواحد بيجيب حاجات من بره يجي ياكلها تلاقي كان فيها طوب. برضو مره جبت فول من بره ولسه باكل سندوتش الفول طوبايه طوبه قد صبع الله العظيم، يعني قد اقل من عقله الصبع كده ولونها ابيض كده، كانت هتكسر لي ضرسي بس الحمد لله ربنا ستر.
الحمد لله. هنا حشوة الجبنة حبايبي، احنا بنبطط الدايرة كده زي ما انتوا شايفين، طبعا عشان الجبنة بتبقى لينة شوية. خدوا بالكم بقى، احنا بنقفل الاول كويس قوي كده، ونقفل كويس قوي قوي قبل ما نمسكها في ايدينا عشان الجبنة ما تطلعش منها. بصوا نحاول بقى ايه نبرمها برضو كده ونلفها، ناخد نفس شكل الايه القرص اللي عملناها في العجوه، وبرضو هنبططها نفس الفكره اهي. احنا سايبينها هنا بس عشان الصينيه كانت في الفرن فيها العجوه، فسبتها ترتاح شويه. هنا بقى حبايبي، هنا الخليط اهو يا حبايبي بتاع دهان الوش. زي ما حضراتكم شايفين قلنا 3 4 معالق لبن على بيضه على باكت نسكافيه، وكنا سايبينه وعاملينه من الاول عشان يدوب كويس النسكافيه في الخليط، وهندهن بيه الوش زي ما حضراتكم شايفين. الخليط ده بيدي لون حلو قوي للمخبوزات، بيديها شكل كانها فعلا يعني مخبوزه، ومن في اماكن يعني افران. بس طبعا احنا احلى من الافران، بيتنا افضل من الافران طبعا. بيت العز يا بيتنا. بصوا حبايبي كده، احنا دي العجوه بقى عشان نميزها حطينا عليها سمسم، والجبنه حطينا عليها حبه البركه. يعني لازم نميز برضو حبايبي عشان ايه نبقى عارفين. بس هنا اهو هنبدا نرش السمسم بتاع ام دودي. لسه فاكره يا ام مؤمن؟ انا خلاص اما بدي حاجه بنساها خلاص، مش لازم اتكلم فيها كتير. لا انا بتكلم اهو. حبايبي احنا هنا بنخبزها في فرن حرارته ما بتبقاش يعني 200 درجة الحرارة 200، وما بتسيبوهوش في الفرن كتير. يعني انت بتسيبيه مثلا 10 دقايق اقصى حاجة 12 دقيقة، وتولعي بقى شواية، يعني تطفي بقى من تحت وتولعي الشواية من فوق. يديكي بقى احنا خلاص طفينا عليه من تحت وولعنا الشواية من فوق زي ما انتوا شايفين. انا شغالة كنت في الفرنين والله، الفرن بتاع البوتاجاز والفرن الكهربائي. تحت اشغل تحت البوتاجاز لان الاتنين عندي ما كانوش بيفتحوا مع بعض، اشغل اخبز تحت واحط فوق في الفرن الكهربائي عشان وشي يحمر. بصوا اللون، جميله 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 والله يا جماعه. لو عملتوه في البيت احسن وانضف بكتير من بره. والطعم بقى جميل جميل جميل، وحاجات نضيفه. الواحد يعني بياكل من بره حاجات بيلاقي حاجات غريبه في الاكل. والله العظيم 3 يعني. فخليكم كده احسن، اعملوا حاجاتكم في بيتكم اضمن وانضف لاولادنا. يعني ولادنا مش بنلاقيهم في الشارع، يعني دول ولادنا يعني. طريه ازاي؟ كانت سخنه جدا محدش عارف يمسكها. ولادنا امال ولاد الجيران، ما بقول لك يعني ولادنا مش لاقيهم في الشارع، يعني عشان ناكلهم من الشارع. والله هم ساعات يا اختي بياكلوا برضو من ورانا، نعمل فيهم ايه بس؟ لا بس احنا شاطرين بقى نعمل لهم الحاجات دي في البيت احسن. بصوا الجبنه كمان، لا بصي برضو جميله الخبيز عامل ازاي ما شاء الله، طريه حبايبي جدا، وكانت سخنه قوي. تنفع يا جماعه دي في السحور برضو، برضو في الخروجات. الحاجات دي كلها هتنفعنا باذن الله في اليومين الجايين. منها فيها بقى يعني عجين مع الحشوه مع كله مع بعض، وعايزه تحشي اي حاجه تانية انت حره بقى. يلا حبايبي نسيبكم بقى في رعايه الله. مع الف سلامه حبايبي. مع السلامه حبايبي. لا اله الا الله.